برافو بالزات زوز عباد على موتور عندهم فيسكا. عفيف يا حاج obligé ديما القدام الرخلاء شارع لهنا مش حمام لسي بي عنف شديد واعتداء يا غبرة وهواء بلايك وشرايط دواء. يا اهلا بيكم مرحبا وين تلزيت نشد الحيط ندور بالغاز وبالحديد وين بستنت وين قصيت وين ريسكيت وين تغريت وين في طريق الغلط مشيت وين وليت انا الحيط. زنقة ظلمة ما تعديش باللي نعرف ما نضويش باللي نسمع ما نحكيش باللي ناخو ما نعطيش نصدم اللي جس النبض نقرا كان بلغة حبس نفسر كان بلغة كبس جيب الفارينة للخبز نقضي حاجتي كان بالسترة نعدي كان كي تولي قتلة نجيب الراس نتاع الفتلة نحاول حتى لاخر قطرة نحارب حتى لاخر عرق ذيب وما نعملش السيرك نعرف كيش نصنع الفرق مولوتوف بالمفرق ضحكة صفرة بكعبة ورقة خنقة بالارطال والمرقة بياس الحام في راس الزنقة حديدة رشكل وراس مطرقة bariolé militaire 24/7 frigidaire نتصرف في راس المال بالقوة ولا بالغورة نكمل على طراح الكورة الدنوس نردو فولة بالياجورة بالياجورة كل ما نطيح نعاود نبدا نعاشر ما نربيش الكبدة كلامي ما نزيدوش الزبدة نتفكر كبير وما ننساكش وانا صاحي نفرقلك راسك كيما نحطك تحت جناحي قلبي شيك لما مخي متاع بتاحي نفديك بدمي مش جمي نعطيك سلاحي نتفكر كبير وما ننساكش وانا صاحي نفرقلك راسك كيما نحطك تحت جناحي قلبي شيك اما مخي متاع بتاحي نفديك بدمي مش جمي نعطيك سلاحي. هيك هي ما عندناش نفس العقلية انتوما تخافوا تمسخوا ايديكم وانا نقصكم هيدايا نكسر زبور مسقية كان ما تلقاليش ثنية شربة نعملها عينيا كنت تبكي على جال بنية بعدين امهم كلاوية ولحد نهاري مسي عليا ندفن روحي وعيني حية ولا نطيح من روحي شوية بالفلاقي بالعربية ما عندناش نفس الشخصية حليب اماتكم بين سنيكم رجلة بابا بين سنايا نوزن افعالي نعرف قيمتي ونعرف كاري خاطركم الكل جهال تعايروا فيا خاطر قاري طرتوا لي يساوي عباري قد كلامي قد افعالي نعرف وين نحط سقايا نعرف شكون نجيبو لداري باللي باش يتباع بالغالي اللي تشري يقعد رخيص طحينو يقعد ما يقضيش القحبه تقعد ما تهنيش يجي نعلمك كش تعيش قالوا يقعد كل حديث الراجل يفعل ما يحكيش يخلي مار السيكاتريس كازوش قفة كوريبيس لخشخ باش من مريول الخلعة كروشي باهي فخر ضلعه شيشة باهيه من بعد البلعه GPS في وسط السلعة ال qualité بال quantité تليفون PGP des transacts crypto-monnaie plan parfait en 3D نقرا شقيقه والرقيقه نلبس في وجهي شوليقه temps d'action ما يفوتش دقيقة كان في روحي عندي الثقة وقت الجد نلقى ذراعي نلقى 100 سبب وداعي نتصرف ونفك متاعي نتفكر كبير وما ننساكش وانا صاحي نفرقلك راسك كيما نحطك تحت جناحي قلبي شيك لما مخي متاع بتاحي نفديك بدمي مش جمي نعطيك سلاحي نتفكر كبير وما ننساكش وانا صاحي نفرقلك راسك كيما نحطك تحت جناحي قلبي شيك لما مخي متاع بتاحي نفديك بدمي مش جمي نعطيك سلاحي.